لا لا، الكلب، بسم الله. هاي، السلام عليكم الناس الكل. هذا ثاني فيديو ليا في اليوتيوب. اليوم جيت لدار جربة المسكونة، وشكون عاد في جربة شكون ما يعرفش دار جربة المسكونة؟ والتحدي هذا طلبوا مني المتابعين متاعي، وانا جيت اليوم نكتشف، ومعايا خويا تيك الصحاح مسعود وبيرو. الناس الشباب، الناس. واحلى مرتضى المصور زاد. جاوكم بيه يا شباب. شبيك مسعود؟ نحسك زي خايف هكا شويه. والله اول مرة مش كده نتكلم. يا ودي ما تخافش، معك الحقاني، شبيك انت؟ لا لا، ساكت ساكت. معك الحقاني بعد سيبنا ويوم. لا يا ولدي، عندي صاحبكم راجل، شبيك انت؟ اي تبعونا اي. عمال على الله. العمال على ربي يا مسعود وخي، راهو الحقاني. نبدو من هنا. هذا الباب هو. ها. هذا الباب. لحظة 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 لحظة، سموا بسم الله قبل ما تدخل خوي، حصل راحك. سميت. برجلك اليمين، برجلك اليمين كده. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هم قالوا راه مسكونة، راه حقاني. وسخ اكثر من الدنيا كلها. اي ما وسخ، تعالوا نكتشفوا منه، تعالوا منه. هذيك نعمل فيها نحل فيها بوطه. بدي يصلي على النبي، بدي حاش الشر، بدي يسكت. السلام عليكم. لحظة لحظه، اكثر حاجة ما تستحقهاش في البلاصة هذه تواليت. اهي. والله الشيء يهبط واحد يودش من حاضره انت فيك. تحب تدوش؟ انت شجاع انك تلقى وقت وتعملها. الحق. هذه مسكره، هذه بيت فارغه. والله يا برجليه هاي. لا. ها. حقاني وخي باش نطلع لفوق. لا ما فهم شيء، قلت لهم من الاول هم خايفين، والاخر قال لي بطني توجع فيا، والاخر رجلي، فهمتني؟ اما مع الحقاني ما لا خوف. اللي خاف يسلم ولا قاعد ندم. إيه، ما انا مجايبك معايا انت تو. ظروف. ظروف قال لك. اما سعود استنى. مسعود هذه واحدة، تشوفوك في اللي تد واحدة تلقاها ولا مسعود؟ مسعود هذه واحدة. بالله يمشي هذا بجارك. مسعود. ترى هزين عروس. يا ودي ها اسمي مكتوب، بالله تفرج. يا ودي جاك الشيء الكبير، اشوف كريستيانو رونالدو. تفرج، اسمي مكتوب. اوه جميل. يا ودي عادي، من مكتوبين اسامينا احنا دخلنا، هم تكتبوا اسامينا. ايوه، hi، how are you؟ يو. هاي. مارس. كان لقيت مسعود. صحيح، اهرب يا مسعود. هيا بركة. مسعود لحظة. لحظة لحظة، سوف تموت هنا أو في الأعلى يا حقاني. حقاني وخي، سوف تموت هنا يا حقاني. ماني فهم شيء حقاني، طالعين فوق تو. بسم الله، استنوني. يا قلبك يرتاح، اقسم بالله، تفرج. شوف هاي والله في مع الفيل تفرج. في عالمية. تصل هني قلبك يرتاح، ها؟ درحان. تعالوا اعملوا منا، تعالوا منا. اي spontané، حتى تشوفها spontané في الليل برك. اوه live في الليل. مسعود جاونا بك نقزوا على الرمل، ما درنا شيء من هني. يا ودي هني مجرد قاعد هني محكومة. هاي تعال انا وياك، تعال ننتحر. مع الموت. ودي فك يا علي. ولد تعال ننتحر ثلاثة. انا هاي. هاي. واحد اثنين. يا ولد ايش خايف انت؟ احط لك هذه. مسكر هذا. لا هذه مسكرة، انا ما فهم شيء. اما والله في حطب يا حقاني، خسارتنا. هذا اسمه والله فما شكون يقول لك راي مسكونة، فما شكون يقول لك لا، اما راي القوة في الليل حقاني. يوصل في اسمعوني، يوصل الفيديو هذا 10,000 like نرجعوا نبات. شنو؟ بات. والله. قول والله تبات. اقسم بالله نبات. قسما بدين. ونحلوا live هني. لا لا لا، انا نبات مش ما نباتش. ها؟ والله نجي طيب هني. يا ودي انت من تو الكلام ماكش لاقيه. تعال منها، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فهم شيء. خرجك في الجوج، خرجك النظر. النجمة السداسية هذه علامة الماسونية. هاي. واقوى حاجة في الدنيا القرآن، هذا تو اقوى من كلام ربي ولا كلام الرسول. والله اقسم بالله معتقدات مانيش عارف، تلقاها مرأة راسها مربع تقول لك اني مسحور. في لما نمع مش كاكا، مش الخطار اللي يحكوا عليه العباد. لا جن، ما اسمه جن. مانيش موجود هو. موجود عالم موازي وموجود في كل بلاصة، ما فمش بلاصة في العالم ما فيهاش. علاش سايب الدنيا كله يمشي اللبوتات؟ هو الزلمة مبلع بالخمس والله وسيب معناتها اللبوتات والدنيا واكله بعضها وجاي للدار هذه. صحيح. والله. ثمن هذا البيت 3000 دينار. 3 ملايين معناتها. كل هذه الارض هي مقبره. 38 قبر. هي مقبره. اقرا اقرا، 38 قبر. قال لك فيها 38 قبر، قال لك هذه كلها راهي مقبره. كذب. هاي تشري حقاني حتى بالدينار اللي شراها. هذه ما فيها شيء، ما فما شيء. المره اللي فاتت خبيتنا هنا ال cadeau حقاني كيما شبحتوا، ما فهم شيء لوطه، فهم شيء الفوق. تو باش نطلعوا للسطح، استنوني. يا مسكره. ها شبيكم شبيكم؟ طالعين ما بديهاش مش فاهمة. عارف، اما احنا جايين نكتشفوا لهنا، معناتها لازم. ليش بيكم خايفين مسعود ولا لا شيء؟ بالله نقز تقول عليه. هاي نكت اسمعوني. يا انا برجولية ما اسمه ولا برجوليه، لازم ندخل نتران. يا الواحد ما عادش ينجم حتى ينقز. صدقني 35 عام ننقز من غير ما استعمل لا ايدي لا كرعي. والله ابعد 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 في عز شبابك. لحظة بركة، لحظة يا ولد. قاعد ما نجمش الرشاقه بتاعي. تعال مسعود. شنو اصحابك؟ تعال شدني. لا لا لا، هزني هز. هات يا غير امك، فرجوا على ال live الليله. باهي توكي نهبط، تعالي مني مراقي 10 ال live. اخويا شبيك يودي؟ امك قلت لها باش يروح معايا، شبيك انت؟ امك طيبة جبانه. اسمع اسمع. ليه يا بيرو؟ ايش تعمل يا بيرو؟ ليه؟ راك خويا يا بيرو، راك خويا يا بيرو. انا فوق سطح دار جرب المسكونه، ها الحقاني، ها مرتضى فتو، هاي دار جرب المسكونه، انا فوق السطح الليلة ال live هني. يا ودي مش فوق السطح الليلة. لا مش فوق السطح، الداخل. الليلة ال live في الدار المسكونه، والسلام عليكم. كما شبحت شباب شيء، اما في حطب حقاني. اما كيفاش تو ريت المشكلة تو ني مش حاير حاير. قال لك الحانوت هكايا كان خضار. وين الجراج؟ هاو من ها؟ يعطينا. السلام. وينك؟ السلام عليكم، لاباس؟ شنو الجو؟ ça va؟ امورك واضحة؟ نستنى فيكم بكري. حقاني وينك؟ ça va؟ شنو الامور؟ السلام، ايش حالك؟ وين تسكنوا انت؟ تسكنوا من ما فيها شيء الدار. وشنو فيها ولا بالحق؟ كل كتب يخوفوا فيكم مش ما نجوش هنا. قولي والله كذب، الا انا مش نبات لهني، امشي جوك باهي. يا مسعود تدخلش وحدك، يا مسعود، يا مسعود نخافوا عليك، يا مسعود، يا مسعود ليه؟ يا مسعود. يا ودي اسمع، يا ودي اسكت، عياطك هو اللي يخوف انت. سكر علي الباب، سكر علي الباب. هاي يا مسعود، هذه هي. ها شقاف البر ها. كيف اول مرة؟ ها؟ كيف اول مرة؟ بسم الله بسم الله بسم الله. هذا كان جراج. هذا كان جراج. اما اللي جايره غشاش. انت ما تخافش، ما تعمل حتى ردة فعل. بدم بارد بدم بارد بدم بارد. اي وبعد لا سيبه سيبه، سكر الباب سكره. ها؟ ما كنا خايفين. نحن لا نخاف من الجن، بس هاي نهرب منه. هاي برا، اخرج اخرج اخرج. ولهني وصلنا لاخر الفيديو حقاني، ان شاء الله عجبكم الفيديو. راهو هذا ثاني فيديو ليا في اليوتيوب. ايش بيك يا مسعود؟ مسعود خلي داره بل. يا مسعود تعال، يا ولد تعال، يا مسعود تعال، ايش بيك؟ تعال، ايش بيك؟ اكثر حاجة خوفتك؟ برجولية نقول لكم على حاجة ولا طاح الميكرو. مساج خليك. الحاجة اللي مخوفتني أكثر من الدار هذه إنها الريال السنة تهز ال Champions League. يجعلني نتلاقى 170 جن ولا نشوف ريال مدريد، لا نشوف ريال مدريد هذا ال Champions League. كتالوني مسعود. ان شاء الله ما يربحوش. مسعود كتالوني ولا كتالوني. موت عليك. كتالوني. قلبي راه. ماشي.